هذه اللوبيا كيفاش بعد ما فصصناها، شو محلاها ما شاء الله. Vraiment تقعد تتفرج فيها حاسيلو هكا تقولش عليها ماهيش لوبيا، والبنه راهي بنينه بنينه بنينه. جربتها قبل وتطيب فيسع فيسع، جربوها ما تندموش. باش نفوحوا اللحم مفروم، ملح، شوية فلفل زينه، نعناع شايح، تابل كرويه، كركم. باش نستحقوا زوز بصلات كبار، 4 سنون ثوم، واللوبيا متاعنا، لحم مفروم، مغرفة ونص طماطم، وهريسة عربي. قليو البصل، حطوا اللوبيا تتصمت، قليو اللوبيا بالكدا، ونردوا بالنا ما نمرقوش بالماء اللي صمتنا فيه اللوبيا، خاطر نعرفوا اللي اللوبيا déjà تعمل الغاز، وهكا كي صمتناها نقصنا شوية من l'effet نتاعها. نزيد الطماطم والهريسه، نزيدو الثوم، شوية تابل وكرويه، ونردوا بالنا من الملح، ما نزيدوش الملح على خاطر déjà اللحم فيه الملح، وال variantes والزيتون وال cornichons كلهم déjà مالحين باش نحطوهم في الاخر. معناها الملح كي لقيتو ناقص في الاخر بكل، وما نتصورش معناها تعاود تزيد الملح على خاطر déjà ال variantes والكلهم مالحين. نزيدو كعبة طماطم. بعد ما قلينا بالباهي نمرقو بالسخون، وتوا نسقطو اللحم. نقص عليها النار، نغطيها. كي تبدا تعقد كيما هكا ونثبتوا اللي اللوبيا déjà طايبه، نرميو الملح. ما نخليوهمش يطيبوا برشا ولا يغليو برشا على خاطر بنتهم كي يبداو يتقرمشوا، و déjà كي يغليو برشا يسيبونا برشا ملح. مغرفه زيت زيتونه على البنه. حاول باش.